السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديوهاتنا القصيرة. دقيقة واحدة لمعلومات طبية مهمة. الكحة عرض لمرض، والغرض من دواء الكحة الناشفة تقليل حدتها وتكرارها. يوجد نوعين من الأدوية لعلاج الكحة الناشفة. الأول بيعمل على مركز الكحة بالدماغ، ومنه نوع محظور لأنه بسبب إدمان، ونوع آخر غير محظور وبيعمل بنفس الكفاءة. مادته الفعالة ديكستروميثورفان، وعنده أسماء تجارية مختلفة. النوع الثاني بيعمل على علاج التهيج الطرفي المسبب للكحة، وده زي حبوب الاستريبسير والحبوب اللي بيمصها لعلاج ألم الحق، ودي فعاليتها محدودة على المكان اللي بتشتغل عليه. الأطفال أقل من 6 سنوات في محاذير كثيرة لاستخدام الأدوية فيهم، والجمعية الأمريكية لطب الأطفال بتفضل عدم استخدامها. التوصيات الطبية بتفضل علاج سبب الكحة أولا، واستخدام أدوية الكحة في الحالات المزعجة والشديدة. لو احتجت تستخدم دواء كحة ناشفة، اختار حبوب المص للكحة الخفيفة المصاحبة لالتهاب الحلق، أو شراب يحتوي على ديكستروميثورفين للكحة الشديدة. وما تستخدم دواء الكحة الناشفة لعلاج الكحة اللينة، ممكن يزيد المرض المسبب للكحة. آخر حاجة، فعالية أدوية الكحة مختلف عليها، وسعر الدواء ما محدد لفعاليته، فما تختار دواء غالي عشان نتائج أفضل. استخدم الدواء حسب الاستطاعة والنصائح السابقة.